جاك سويدان عم يسألك هذا جمال طبيعي ولا في شيء؟ شو؟ جاك بيقول لك هذا جمال طبيعي ولا شو؟ شو رأيك أنت؟ أنا ما حدا يسألني، الله يخليك. أنت جاوب. ما حدا يسألني، الله يخليكم. هل كلمات اللي عم يقطعوا وراي على الشاشة بكل مطرح، بس يجي دورك هشام أو دور حدا من الضيوف بيقول stop. okay. بس توقف على الكلمة اللي بيكون وقفت عليها، اللي سر، اعتذار، عتب، ندم، شكر أو قرار، بيكون عليكم. okay. أستاذ نزار، من عندك رح بلش. بلش من عندي؟ يلا. stop. سر. سر. خبرنا سر. كوني سر الفرحة بقلبي، قلبي ما عنده أسرار. خبرك سر. غنية الموسيقار ملحم بركات بدها تنزل على العيد، هلا بعد العيد. جمعة الجاي. قلنا أول هيك كلمتين، أول جملة منها. بتقول ما في ورد بيطلب مي، الورد بيبقى سكوت. إذا مسقيته شوي شوي عالسكت بيموت. أوف. وبعدك بتخبي وتاركني بغربي، عم موت قلبي يا قلبي تتبقى مبسوط. حلو. تحية للموسيقار ملحم بركات، وأكيد رح نكون بانتظار هالغنية الجديدة. دانييلا. I hate this game. رح سكر عيوني وأقول stop. Stop. اعتذار. اعتذار. ما تعتذري مني إذا بتريدي. لا، بدي أعتذر من أهلي. حلو. لأنه أخذت القرار تأجي لهون وبعد عنهم to continue my future in Lebanon. هن مش راضيين؟ حلو حلو. حطيتيهم تحت أمر واقع يعني. لا أكيد راضيين هن، بس إنه أكيد زعلانين يعني كثير كمان. كانوا حابين تضل معهم أكثر، هيك قصدهم. شكرا دانييلا. الجواب الصحيح هو 3، مريانا. 13052. السؤال، كيف تحكي مريانا؟ شمالي، لهجة شمالية. هلا بدك تجاوبيني على هذه بالشمال. نسيت. السؤال التالي هو، مين هو ملحن أغنية شوفيها يلي رح يغنيها هشام الحاج؟ 1. الاحتمال الثالث عجبني. 2، ملحم بركات. 3، داروين. اوف. 4، سعيد عقل. غني هشام. الاحتمال الثالث انا عجبني هشام. شو فيها؟ شو فيها لو مرة سألتك إذا بعدك بتحبيني وزعلتي وسكرتي خطك ما عاد بدك تحكيني، طمعان اللي مثلك قاله قدروا ملعب قلبي احتله، أنا جننت العالم كله انت وحدك جننتيني. بيرا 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 دا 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 ديرا دا ديرا ديرا دا دا ديرا دا ديرا دا ديرا دا ديرا دا ديرا. بفتكر طبعا بدك تشوف هشام لما كان عم بيحط صوته على الغنية باستوديو، هو مين كان عم يتخانق؟ راح مرتين تيغني ويروح نقضيها رقص قبل ما يغني. نحن بفتكر انا بلشت يعني المفروض مشاهدين يستوحوا من الرقصة ومن الها مين الملحن تبع الغنية. طبعا الشاعر استاذ نزار، يعني بس حبيب قلبي الله يخليك، وتوزيع الحبيب توني سيبا يلي تعب على العمل. الحين هلا بتعرفوا كل العالم هلا خلي العالم تعرف. وانتاج شركة الفارس للانتاج الفني. نعم. كارول، بس كوني جاهزة قولي stop. Stop. ندم. ندم يا مريانا، عشو ندمانة يا مريانا؟ ما بندم على شيء، هيدي غنية. ما رح اندم، ما رح اندم على شيء. لا ايه ناجدة. مريانا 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 كمان ما بتندم على شيء. لا بصوت مريانا. نسيت، ما بعرف. نسيتي؟ لا عن جد على شو بتندم؟ بعطيكي فرصة تغيري. ما بندم على شيء. بعطيكي فرصة تغيري. لا ليه بدي ما بندم على شيء. ولا شيء؟ ضروري اندم على شيء؟ لا انه كل شيء يمكن انه عملته يمكن ما كنت مبسوطة فيه او ما حبيته، تعلمت منه. ولو حتى اخذت قرار كان غير، بعتقد كان رح يصير، اللي بده يصير بيصير. بس انا معك. هشام يا بس تكون جاهز. قرار. خذ قرار بقى. لك تطليعته، تطليعة قرار. اخذ قرار. قرار. بدي اخذ قرار. شو بدنا ناخذ قرار خطير؟ خطير؟ خطير دغري من تنهيته اصلا. شوف بدي اخذ قرار اعمل مظاهرة حلو. فنية، وانا حكيت فيها من اكثر من سنتين بنقابة الفنانين ومع بعض الزملاء، وعندي شغف بهذا الموضوع. شغف لانه بعتبر الشارع صار بده الفنان. الشارع ما بقى بده الناس بقدر ما بيحبوا السياسيين، مع احترامنا لهم البعض اذا بدك المتحزبين. بحس انه الناس صار بدها الفنان يحكي. شو؟ أنا بحس إنه إذا جمعنا، أكيد للسلم وللسلام، إذا جمعنا نجوم ونجوم من لبنان ونزلنا على رأس الهرم الثلاثي إذا بدك، ونزلنا على ساحة النجمة وقلنا للفريقين بلبنان إنه نحن بدنا لبنان هيك واحد، لبنان الناجح وين ما كان، لبنان جيل الشباب، لبنان المغترب اللامع بالعالم كله، لبنان المواطن اللي قاعد عم بيضحي ببلده واللي دفع ثمن هالاحداث كلها، لبنان اللي بيحب يعرف يعيش بالصيف، اللي بيعرف يقعد بالمهرجانات، لبنان اللي بيجتمع على على الفن والثقافة. لبنان اللي اجت كرماله دانييلا. هيدا لبنان اللي اجت كرماله دانييلا. انا امنيتي اخذ هيدا القرار وانزل، يمكن صعب شوي، يمكن ينتقدوني، بس يمكن حابب اعمله. كارول، شو عم تحضري هلا؟ هلا في عنا تصوير مسلسل، كتابة مروان العبد ولإلي معلوف، اخراج وانتاج. بس بعد ما فتنا بالتصوير، كان المفروض نفوت قبل، بس عم تتأجل القصة. هيدي هي. دور بطولي لك أكيد. دور بطولي حلو بفترة العثمانية، بين قصة المجاعة، الأتراك، قصة حب. حلو. حلو. كم حلقة رح يكون المسلسل؟ 30 بعتقد. 30. ايه. بالتوفيق كارول. ميرسي. الجواب الصحيح على السؤال يلي هو الموسيقار ملحم بركات، أكيد. الكبير ملحم بركات. الموسيقار. بدي ارجع اسمع الغنية مزبوط، بس مع ال ايه بدك؟ بس مش هلا، بعد ال break. هلا بدي، انا بدي وقف لي هلا break دقيقة بشرفك. طيب يلا. ها ما بيتحمل انتو. طمعاني قلبي بيديكي وعم شوف غرور بعينيكي، طمعاني قلبي بيديكي وعم شوف غرور بعينيك، انا مش مثل اللي حواليكي، انا بس اطمنت عليكي، يا ريتك ما طمنتيني، يا ريتك ما طمنتيني، شوفيها لو مرة سألتك إذا بعدك بتحبيني، وزعلتي وسكرتي خطك ما عاد بدك تحكيني، طمعان اللي مثلك قاله قدروا ملعب قلبي احتلوا، أنا جننت العالم كله، أنا جننت العالم كله، أنت وحدك جننتيني. الله. break ومنتابع. رجعوا لا break ومنتابع.